السلام عليكم ورحمة الله. نتمنىكم تكونوا بخير ان شاء الله وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم، الفيديو اللي كنت ديجا وعدتكم به وقلت لكم باللي غادي نشارك معكم اهم المشتريات. فعلا شحال من حاجه خديتها وشحال من حاجه بديت استعملتها. المهم غادي نشارك معكم غير الاهم كما قلت لكم، وفي نفس الوقت تاخذوا افكار هكا بسيطه. علاش لا؟ المهم الجلابه الصراحه اللي خديت هي هذه جلابه زوينه، طلعت ليا زوينه الصراحه، احسن من انا نفصلها. انا من الناس اللي ما عرفتش واش المهم غيكون الناس بحالي بزاف. فإلا فصلت الجلابه فكنفصلها وكنتوقعها في راسي كيفاش غادي تكون، او لا كنتوقع شي حاجه مثلا زوينه وفي الاخير كنتصدم بها، يا اما مزيره يا اما قصيره يا اما طويله يا اما واسعه يا اما يعني ما كتجينيش نهائيا على الذوق ديالي كيف ما توقعتها. هنايا قررت انني ناخد جلابه طالعه وتكون شي حاجه زوينه زعما، يعني واخا تكون طالعه شويه في الثمن ماشي مشكل وما فيهاش بس، يعني مره في شحال ماشي دايما. علاش لا؟ صراحه واحد مول جلالب كيبيع قفاطن طالعين جلالب كلشي في سوق الحد، كنت شفت عنده ديجا هاد الجلابه هادي، ولكن شفتها في لون اخر، كنت شفتها في بلو ماغا وبغيتها الصراحه. قلت الا كاين عندي فلوس فغادي نرجع وغادي ناخدها. ملي رجعت كان الزهر ديالي تلقيت انا ديك البلو ماران تبعت ما كايناش وبقات عنده في الكحل. ولقيت الطاي اللي جا قدي انايا كاين عنده حتى في بلو مارا، ولكن الطاي كبير ماشي الطاي ديالي، فالطاي صغير. اصغر طاي هو هذا. انا دائما اصغر طاي اللي كناخذ وكيجيني نيشان، يعني ما كنقص فيه ما كنزيد فيه ما حتى حاجه. صراحه بحال مفصله عليا. جاتني هي هذيك نيشان، وكيف ما كتشوفوا راها كتبان بحال ملبوسه ولا بحال دو بياس وهي غير بياسه وحده، يعني ماشي جوج بياسات. وكتبان في لي مونش ديالها كيف ما شفتوا بحال كاين قفطان وجلابه، هو راه غير بياسه وحده، ولكن الخيطه ديالتها اللي الصراحه واعره زوينه بزاف ومنبته باليدين وخيطه ديال اليد، وداخل فيها داك النحاسي. داخله فيها ديك السلسله في الوسط هكا جايه طويله، وداك اللون ديال النحاسي انتم كيف كتشوفوا لي مونش ديالها دخل فيها داك الخضر باهت، كيبين بانها بحال دو بياس وهي راه غير بياسه وحده. صراحه اللي شافها عندي كتعجبو، اللي شافني لابسها كيقول لي واش فصلتيها واش فين خديتيها واش. صراحه بزاف الناس عجباتهم وطلعت زوينه. ايوا هذا هو المهم، مشاركته معكم غير هكا باش تستافدوا حتى نتومايا. بالنسبه للناس ديال اكادير راه في سوق الحد معروف كيبيع كلشي طالع. وهكا خديت واحد دو بياسه المهم من السروال ديال البرد، كيف كتعرفوا راه كاين البرد وقت البرد هادي. قلت علاش لا ناخذ واحد السريويل هكا سخون الصراحه ديال الحمام ديال الدوش، رطب بزاف وسخون. وهنا خديت ليه هذا بليمون، حتى هو هذا البودي فيه ليمون وفيه شويه ديال هذا العنق طالع ورطيطب في نفس اللون ديالو تقريبا، ماشي نفس نيت ولكن تقريبا مفتوح لي شويه. التصوير ما عطاش حقه لهذا الشيء اللي وريتكم، لان الاضاءه قليله عندي في الصالون صراحه. عاوتاني خديت هاد البانطوفه هادو حتى هما واخا كتشوفوا فيها 35، انا كنلبس كتر، ولكن هي هذيك جاتني. البانطوفات ما كيكونوش نفس الرقم زعما في نفس في هذه في البانطوفه الا بغيتوها سخونه ديال البرد وديال الدار، يعني غير ديال الدار ماشي ديال تخرجي بها وهكا، ولكن سخونه زوينه. هنايا خديت هادو ديال الناموسيه. كبير الصراحه، في لقيتهم حدا سوق الحد. قبل ما تدخلي سوق الحد، الناس اللي كيعرفوا اكادير وكيعرفوا سوق الحد، ديك البلاصه سميتها والله ما عقلت على السميه ديالتها، بغيت نقولها لكم مشات عليا. المهم حتى ترجع. هنايا خديت هاد الرينغ لايت صغيره ديال التليفون كنلصقوها تما. المهم سميتو سيدي يوسف، حدا سيدي يوسف فين خديت هذاك بثمن مناسب. كنت بغيت فيه الكري ولكن لقيته ملون، معليش ماشي ما فيش الالوان بزاف. هنا خديت هاد الرينغ لايت صراحه زوينه، كتزيد شويه ديال الاضاءه هكا باش نحسن ان شاء الله التصوير ديال لي فيديوهات كيبانوا مضويين، لانني كنصور غير بتليفون عادي. المهم فيها حتى 3 درجات، الضوء خفيف، وبالنسبه للنهار راه ما كتحتاجيش هذا الرينج لايت. المهم احسن من والو صراحه. كتزيد واحد، كتعطي واحد الرونق هكا للتصوير. وبلا ما ننسى من طبيعه الحال الكوزينه، فضروري انايا من الناس الا مشيت للسوق ضروري كنتفكر الكوزينه، ضروري شي لعيبه هكا واخا تكون هي صغيره.
هذا خديتها ما عرفتش علاش خديتها، المهم قلت انا ربما نشارك بها شي وصفه اولا هكايا. عجبتني بزاف ديال العرعار، ومغلينهم بزاف بزاف هنايا في سوق الحد، لانه ماشي هنايا. المهم العرعار معروف في مدينه الصويره. هذيك اللعيبه خديتها 15 درهم واخا صغيره بزاف. المهم عشقتها وقلت غادي ناخذها. هنايا هاد الطبيصلات هادو عندي واحد السربيس ديال 3، ومشيت خديت 3 اخرين ها هما كتشوفوهم ب 7 دراهم ونص. وهذا الكبير ديالهم ب 40 درهم باش خلاه ليا. هادو هما الاسمنه ديالهم. داك الكبير صراحه ممكن ديري فيه ديك الشلاضه اللي فيها بزاف ديال الخضره والرز في الوسط هكا كتجي زوينه. وهادو كيجي المرافقات ولا زعلوكه ولا المهم كل وحده وكيفاش سميتو. المهم اي حاجه الا ما كانش فيها سيرفيس فكتجي ناقصه في الطبله، ضروري كيخصك واحد السيرفيس يكون عندك هكا محطوط. وهنايا اللعيبه الاخرى اللي خديت والصراحه اللي عجبتني وقلت ضروري غادي نبارطاجيها معكم حتى هي. هاد الشيشوار كان خاصني. تحرق ليا داك اللي كان عندي صغير بزاف، كنت خديته شحال هادي من مرجان. هذا خديته من كارفور جيون. كارفور هذا الكبير اللي كيحدا الديكاتلون. الصراحه لقيته همزه، يعني لقيت فيه جوج حاجات ماشي حاجه وحده. انا كنت بغيت غير شيشوار هكا عادي اللي نشف فيه شعري وصافي، يعني ماشي شيشوار اللي غادي نصيب فيه بحال ديال الصالونات هكا، وانما غير شيشوار اللي غادي ينشف ليا شعري فقط. ولكن لقيت هاد الهمزه يعني فيه جوج حاجات، قلت علاش لا ما ناخذش نجربه. وبالنسبه لهذا راه ما كيسخنش بزاف، يعني ما كيوصلش ديك 2000 واط. ف الحراره ديالته مناسبه، يعني غير باش تنشفي شعرك، ماشي باش تقادي شعرك تشيشواري وهكايا، غير باش تنشفيه. كتعرفوا وقت البرد فضروري كنحتاجو نشفوا الشعر ديالنا، خصوصا انا عندي شعري طويل شويه وبنتي حتى هي شعرها طويل بزاف. المهم كيخصها باش تنشف شعرها ضروري ان كيبقى شاد ليها الماء مده طويله. وهنا لقيت معاه هاد البلاك هذا صراحه زوين وكيسخن اكثر منه. وجربتهم عندهم لان عندهم واحد البريصه فيها البريزات، كتجربي اي سلعه خديتيها بحال هكا الكتريك كتجربيها عندهم حتى كتكون تاكدي منها انها خدامه عاد كتاخديها. وعطاوني حتى كونطرا يعني مده 6 شهور، الا خسر ليك ولا وقع بيه شي حاجه ممكن ترديه ليهم. هذا مكان. وكاين شي شوار اخر يعني ممكن تاخذوا شي شوار مجهد على هذا شويه وبنفس الثمن، يعني خديته ب 120 درهم بنفس الثمن يا البنات، ولكن هو يا غير شي شوار بوحدو وفي 2000 واط ولكن غير بوحدو ما معاش البلاك. انا خديت هذا قلت لكم على ود هذاك البلاك اللي مرافق معاه هكا زعما المناسبات هكايا. وهذا مكان. ما عرفتش واش حتى نتوما بحالي الصراحه الا مشيت للسوق ولا تقديت ولا مجرد انني غير نمشي للسوق نتسوق ندور هكايا واخا ما يكونش عندي الفلوس نهائيا. المهم غير نشوف، مجرد انني نشوف هنا ونشوف هنا وننظر هنا وننظر هنا فكنجيب واحد الطاقه ايجابيه. الصراحه كيعجبني الحال بزاف. النهار الكبير هو النهار اللي نمشي للسوق ولا نمشي لشي بلاصه بحال هكا فيها هادشي ديال التسوق. كاينين الناس صراحه اللي ما كيعجبهمش الدوران في السوق وكيشوفوا ويدوروا داكشي، يعني كيجيهم الملل او لا كيجيهم انهم كيضيعوا الوقت وهكايا. فانا لا العكس تماما. فحتى الا ما خديتش كناخذ فكره كناخذ مثلا كتعجبني حاجه كنقول غادي نرجع ليها السيمانه الجايه او بحال هكايا. المهم كنرتاح نفسيا سواء رجعت ليها سواء ما رجعتش ليها، ممكن ننساها كاع ولكن كنرتاح نفسيا صراحه. وبالنسبه للناس ديال اكادير راه باقي هذا الشيء باقي فيه ستوك كتير خليته عندهم، يعني الناس اللي كاينين هنايا في اكادير وبغاو يمشيو ياخذوها فيمشيو ياخذوها راه باقا عندهم. وكيف قلت لكم راه كيعطيوها الغارانتي ديالها يعني وممكن تجربيها عندهم في البلاصه، يعني كيجربوها لك وكل شيء. وهذا مكان. المهم دوزو المشترى الاخير وقبل الاخير ولا الاخير هذا نيت. المهم هاد اللعيبه هادي حتى هي عجباتني، كنت كنشوفها كنت شفتها شحال هادي الصراحه في انزكان وما خديتهاش قلت حتى نرجع ليها وما بقيتش رجعت. المهم المكتاب حتى خديتها في سوق الحد وخديتها في شكل اخر. كنت شفتها مدوره وكانت عجباتني الصراحه ديك المدوره، ولكن شفت هذه الشكل ديالها اوفال هكايا اولا بيضاويه الشكل جلات عليها الهضره. المهم زوينه زوينه بزاف. كتعطي واحد المنظر ذهبيه في اللون الذهبي وفيها المرايه في داك الداخل كيف ما كتشوفوا. والاستعمال ديالها راه كيختلف من وحده لوحده اخرى، يعني كل وحده ولاش كتستعملها. كاين اللي كتحطها هكا في الصاله كتديكوري بها، كاين اللي كتحط فيها المملحات هكا الا جاو عندها الضياف. المهم استعمالات مختلفه بزاف.
وكيف كتشوفوا النقشه ديالها عجباتني بزاف الصراحه. كنت خديت المدوره عنده وحتى بغيت نخلصها ليه وهي تبان لي هادي، بانت لي غير صغيره، كان مخبي الاخرى في الكرتونه والنقشه ديالها مختلفه تماما على دوك الاخرين وعجبتني. قلت ليه واش كاينه اخت هذه الكبيره؟ قال لي نقلب لك، وهو يقلب ولقاها صافي وليت خديت هذه حسن. عجبني الشكل ديالها مغاير على الشكل الاخر الدائري، ولكن كلهم زوينين صراحه. وحتى لهنايا غادي نقول لكم شكرا على المشاهده، الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.